مساء الخير عليكم، ونتمنى ان انتوا تكونوا بخير، ونتمنى ان ينال مضمون الحلقة اعجابكم. في البداية احب انوه واكد ان اي ظاهرة بنعرضها بنعمل بس تسليط للضوء عليها، بنوضحها بدون توجيه اي اساءة او نقد، وبنسيب ليكوا القرار. هدفنا التوعية وعرض الوجه الاخر للظاهرة اللي احنا بنتكلم عليها، اللي احنا دلوقتي بنتكلم على سلسلة مين الجاني. بعد ما عرضنا الحلقة اللي فاتت اللي كانت بتخص النزوات عند الرجالة، هنتكلم النهاردة عن ظاهرة النزوات برضو عند النساء زي ما وعدناكم، ودي ظاهرة حلقتنا اليوم. الحلقة بتاعتنا اللي احنا اتكلمنا فيها عن النزوات عند الرجالة، اتكلمنا يعني ايه نزوة واسبابها، وايه الحاجات المشتركة اللي عند الرجالة والنساء اللي بتندرج تحت كلمة نزوة. النهاردة هنتكلم عن النزوات عند النساء، ومش عايزة الستات او البنات اللي بتسمع الحلقة النهاردة تزعل مني، لان احنا بنرصد حلقات بتاعتنا من الواقع اللي احنا بنعيشه في المجتمعات كلها. فعشان كده مش عايزين نستغرب ان احنا بنقول ان دلوقتي في نزوات عند الستات، النساء عموما، يعني ستات او بنات. لان كان المتعارف عليه دايما ان الرجاله بس هي اللي تدخل في موضوع النزوات ده، او الرجاله بس هي اللي ليها نزوات. بس دلوقتي النزوات بقت منتشره عند النساء وعند الرجال. وعايزين نبدأ حلقتنا ان احنا نبقى واضحين مع نفسنا، وطبعا الموضوع ده بالنسبة للنساء يعني اكتر من الرجالة. في حلقتنا ان احنا نجاوب على اسئلة بكل وضوح هتيجي في دماغنا دلوقتي، وانتوا بتسمعوها ردوا على الاسئلة دي بينكم وبين نفسكم. هي الست، وده اول سؤال عندنا، يعني هي الست بيتم استدراجها او بيتم اغراءها زي ما بيحصل مع الرجالة بيتم استدراجهم واغراءهم؟ الإجابة زيها زي الراجل، بيتم إغراءها ويتم استدراجها زي الراجل. طب المجتمع العربي بكل يعني الدول العربية بتعترف بنزوات النساء زي بتعترف بنزوات الرجالة، وان دي نزوة ولحظة ضعف ويعني نسامح؟ لا، الإجابة لا. طب المجتمع بيقول على نزوات النساء ديت معلش غصب عنها ولحظة ضعف زي ما بيتقال على نزوات الرجالة؟ برضو لا. خلي بالكم ان احنا حددنا المجتمع العربي، لان احنا قلنا في الحلقة اللي فاتت ان في المجتمع الغربي هم لهم وجهة نظر ان الراجل يدخل في علاقات متعددة والست تدخل في علاقات متعددة. قال يعني ده بيحسن العلاقة الحميمية ما بينهم ويرجعوا لبعض تاني، ودي دياسة يعني. واحنا وضحنا ده في الحلقة بتاعت نزوات الرجل، ويا ريت ترجعوا للحلقة دي لان فيها حاجات مهمة جدا هتساعد على فهم حلقة النهاردة. طب عشان نعرف زي ما الحلقة اللي فاتت عرفنا ايه الاسباب اللي بتخلي الرجالة تدخل في نزوات اصلا، عايزين برضو نعرف ايه الاسباب اللي تخلي الستات او النساء عموما سواء ست او بنت بتدخل في نزوات. لان احنا دلوقتي احنا قلنا ان النزوات دي بقت منتشرة في الوقت الحالي عند الرجالة وعند النساء. من أهم الأسباب اللي بتخلي النساء تدخل في النزوات عدم الشعور بالرضا والإهمال العاطفي من طرف شريكها اللي هو الراجل. الانتقام من خيانة الزوج، لأن الست ما بتسامحش في الخيانة، وده برضو وضحناه في حلقة خيانة ونزوات الراجل الحلقة اللي فاتت. علشان كده بطلب من حضراتكم ان انتوا تسمعوا الحلقة دي، مهمة. كمان الجواز الغصب، يعني البنت تتجوز غصب عنها، فهي بتخليها تدخل في نزوات كانتقام برضو من الزوج اللي هي مقتنعة ان هو اتجوزها غصب عنها. عدم حدوث إشباع عاطفي ما بين الطرفين نتيجة اختلاف المستوى الثقافي والفرق العمري، وكمان تدخل الأهل في الحياة وضعف الشخصية لحد من الطرفين سواء البنت أو الراجل. وطبعا الإشباع العاطفي ده بيندرج تحتيه حاجات كتيرة جدا، بدايتها في مرحلة التعارف والمشاعر المتبادلة، وبتنتهي بالإشباع اللي بيتم في العلاقة الحميمية. من الأسباب برضو المهمة إن المرأة بتحتاج راجل وفي مواقف معينة، وهي بتبقى مقتنعة إن الراجل اللي معاها دوت هو دوت اللي يعني في لحظة احتياجها هتلاقيه جنبها وسندها، بس مش بتلاقيه، فبيجي لها صدمة فبتحب تنتقم منه، فتدخل في نزوة تانية على أساس إنها بتدور على السند في الرجالة وعلاقاتها المتعددة.
الجنس والإشباع الجنسي بين الطرفين. الحلقة اللي فاتت احنا وضحنا ان الراجل برضو زي ما هو له احتياجات جنسية وبيدور عليها وبيحب انه يشبعها، برضو النساء بكل انواعها سواء ست او بنت بيبقى ليها نفس الاشباع وفي نفس النقطة، وبتحب انها برضو يعني تكمله. وطبعا احنا في عصر بقى القنوات الاباحية مفتوحة والبرامج الاباحية مفتوحة، فيعني ما بقاش في موضوع الكسوف قوي انها تتكلم في النقطة دي زي زمان. العناد والتمسك بالرأي مهما كان حتى لو غلط، يعني في نساء بتلاقي نفسها اللي بنخليها تدخل في نزوات العند للعند، وانها عايزه تجرب الموضوع والممنوع مرغوب. والنرجسية في العلاقة، وطبعا احنا عملنا برضو حلقة على النرجسية، يعني وهي بتبقى فيها جزء من الأنانية وحتة أنا ومن بعد الطوفان ومبهتمش بحد، فبتبقى النرجسية دي مش بتبقى عند الراجل بس، برضو بتبقى عند الست. طب احنا متعودين ان دايما الراجل هو اللي بيخون الست، ده المتعارف عليه عموما يعني في المجتمع العربي. وده وضحناه برضو في الحلقة اللي فاتت، ونظرات الأنواع الستات المختلفة لأزواجها لما بيدخلوا في نزوة، لأن احنا برضو قلنا في الحلقة اللي فاتت ان رد فعل كل ست بتختلف على حسب مدى أهمية الراجل ده في حياتها وطبيعة العلاقة ما بينهم. هنلاقي ان الستات بترفع شعار، يعني طبعا يعني 75-80% من الستات بترفع شعار كلهم مصطفى ابو حجر، ده يعني ان هو الواد الجن اللي ابو عينين ازاز اللي مقطع السمكة وديلها والمتعدد العلاقات واللي بيتجوز واحدة واثنين وثلاثة واربعة ويطلق ويتجوز اربعة غيرهم، بيغير يعني الستات زي ما بيغير الشرابات بالظبط، وبيدخل في النزوات وهو كمان متجوز. ده طبعا فكر الستات، ده على اساس ان الستات كائنات طيبة أليفة بأجنحة ملايكة، مش بتخون ومش بتغدر بالراجل. طبعا الحقيقة مش كده، الواقع اللي احنا بنعيشه مش كده. النساء ستات متزوجة أو مطلقة أو أرامل أو بنات بنسبة كبيرة جدا بتصل 90% في الوقت اللي احنا عايشينه ده زي الرجالة، يعني بتخون وبتغدر ومفيش احترام للعلاقة، وبيبقى فيه علاقات كتيرة مبنية على الاحتياج المادي فقط لا غير. وطبعا احنا هنا زي ما بنتفق ان دي مش القاعدة العامة، لا بالعكس احنا بنقول اللي يعني المنتشر، زي ما في رجالة بتخون في ستات بتخون، وده اللي بنشوفه في الفترة الأخيرة ومثبت في محاكم الأسرة. لما ألاقي زوج، وده موجود على أرض الواقع في أحد محاكم، يعني في أحد القضايا محكمة الأسرة، إن في زوج أقام دعوة فسخ زواج وإلغاء نسب أطفاله واتهامه لزوجته بالخيانة، واللي ثبت كده إن هو قدم رسائل على تليفونها وفيديوهات في حالة تلبس في بيته وعلى سريره مراته مع واحد تاني. علشان كده هو أقام هذه الدعوة. علشان كده أنا بقول مش كل الستات ملايكة، لا بيخونوا وبيغدروا زي الرجال. بس خلينا نفتكر حاجة مهمة، هو الراجل اللي بيخون مع مين؟ ما هو أكيد مش بيخون مع قطة مثلا يعني، ولا مع خياله. أنا طبعا بتكلم عن الراجل الطبيعي يعني اللي هو له علاقات طبيعية، ما هو بالتأكيد بيخون مع ست. يبقى السؤال اللي بقى بيفرض نفسه علينا، الست دي بقى ايه وضعها؟ خاينة زيه يعني، هي على ذمة واحد وبتخون جوزها مع واحد تاني للأسباب اللي احنا لسه قايلينها، ولا هي بتحب انها تدخل في علاقات متعددة لانها بتدور على اشباع عاطفي واشباع جنسي، ولا علشان هي بتحب تبيع نفسها، ولا علشان خاطر هي بالفعل حبته، ولا ايه يعني الخيانة دي ايه؟ يا سادة الخيانة جريمة بطرفين مش بطرف واحد، ودي حقيقة لازم نعترف بيها ونواجه نفسنا بيها. لما اقول راجل خاين اكيد في ست خاينة، لان الراجل مش هيخون مع نفسه، مش هيخون على نفسه، ولا هيروح يعمل خيانة مع راجل تاني. وبرضه لما اقول ست خاينة، الست الخاينة بتبقى في علاقة مع راجل خاين، فدي علاقة متبادلة رايحة جاية ما بين واحد وواحدة، علشان بس لا هنطلع الرجالة ملايكة ولا الستات ملايكة. لما جينا نشوف يعني التفسير النفسي عن طريق علماء النفس،
اللي طبعا عشان دي ظاهرة جديدة علينا، لان انا زي ما قلت في اول الحلقة متعارف عليه النزوات عند الرجالة، الجديد علينا بقى ان في نزوات عند النساء. حبوا يفسروا ظاهرة النزوات عند النساء، وكمان ظاهرة تعدد الازواج للمرأة. يعني احنا طبعا شفنا في الفترة الأخيرة في قضايا كده، ان في زوجة متجوزة 3، واحد بعقد شرعي واتنين عرفي، وطالعة طبعا دي في محكمة الأسرة يعني، وطالعة بتتفاخر انها بتدي كل واحد حقه، وانها مش بتأثر في حق واحد. انا مش عارفة هو ايه، الميزان اتقلب ولا ايه، مش عارفة يعني. وطبعا هي مش شايفة ان دي خيانة، ورفع شعار رجل واحد لا يكفي، زي فيلم امرأة واحدة لا تكفي. فعلماء النفس حبوا يفسروا ظاهرة تعدد الأزواج عند المرأة في وقت واحد، وتفسير خيانتها، لأن دي خيانة طبعا، وإنها ليه مش بتكتفي بزوج واحد. وقالوا إن الست المتعددة الأزواج دي يعني بترجع ليه بقى؟ أول حاجة لشهوتها، وإن اللي بيحركها غريزتها، ما فيش عقل، هو الجزء التحت بس هو اللي بيحركها. وفي برضو نوع من الرجالة شهوته وغريزته هو بس اللي بيمشيه، ما فيش حاجة تانية بتمشيه. تاني حاجة الشعور بعدم الاستقرار وعدم تحقيقه طبعا مع الطرف اللي هو الزوج. وهنا بنتكلم على ان دي واحدة مريضة نفسيا، لانها لما بتتعدد الازواج في وقت واحد بحجة انها بتدور على اللي ناقصها وبتكمله مع كل واحد، ده طبيعي مش طبيعي، لان مفيش فينا انسان كامل. انا اخدتك او انا اتجوزتك، انا عرفتك ايه يعني ظروفك وعيوبك ومميزاتك، وانا شخصيا فيها ظروف وعيوب ومميزات، فطبيعي احنا بنتقبل بعض، بحكم ان المفروض ان احنا بنتجوز علشان يبقى في علاقة بينا مودة ورحمة وبنكون أسرة، مش واخداك مصلحة. وده اللي احنا اتكلمنا عليه في انواع العلاقات ما بين الراجل والست في حلقة خيانة الراجل، وليه الراجل بيحس ان هو مش مرحب بيه، وان هو بيدخل في نزوات. عشان كده انا عمالة اقرر ان حضراتكم تسمعوا الحلقة اللي فاتت، لانها هتخدم الحلقة دي علشان نكون صورة صحيحة لموضوع النزوات عموما عند الراجل وعند الست. من الأسباب برضو اللي لقوها إن ليه الست بتبقى متعددة العلاقات والأزواج في وقت واحد، اهتزاز الشخصية، وإنها دايما بتشعر باليأس. ليه بقى؟ لأن هي أصلا مش راضية، هي شايفة ان اللي معاها ده ناقص، وهي مش شايفة انها ناقصة، لان احنا كلنا ناقصين، الكمال لله وحده. فهي بتضحك على نفسها. انا مثلا متجوزه ده عشان يصرف عليا، انا عايزه بقى حد يبقى حنين، اتجوز واحد يبقى حنين، اتجوز واحد ده علشان يبقى شخصيته قويه، فاتجوز واحد تاني على الاتنين عشان يبقى شخصيته قويه. ده طبعا اهتزاز في شخصيتها. طيب خلينا نتفق ان علاقات الراجل والنساء دي خيانة للطرفين، يعني دي ما اسمهاش نزوة ولا لحظة ضعف، لا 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 لا، احنا ناس واعية وناس كبيرة، وبس احنا كمجتمع شرقي بيسمح للراجل تحت مسميات لحظة ضعف، وانها ضحكت عليه واغوته واستدرجته، وان في طفل جواه اتضحك عليه وزلت لسان وغلطة وفخ ومش هيعمل كده تاني. وبيطلب في نفس الوقت من النساء انها تتسامح وتنسى اللي حصل. اما في حالة ان الست بتدخل في نزوة وزي الراجل مش بتتعامل بنفس المنطلق. بس خلينا نقول الحقيقة ان دي خيانة بمعنى الكلمة، ومفيش حاجة اسمها تتغفر لواحد والطرف التاني لا. لازم نراعي بعض ونراعي الحاجات اللي بنعرضها اللي بتخلي من كل من الطرفين بيعملوا كده. احنا في حلقة نزوة الراجل عرضنا يعني سؤال على صفحة الفيس، على أساس إن يعني نشارك حضراتكم بقصص واقعية من المجتمع اللي احنا عايشين فيه. وبالفعل احنا خدنا قصة وعرضناها في الحلقة اللي فاتت. عرضنا نفس السؤال على صفحة الفيس بتاعتنا بخصوص نزوات النساء، وطلبنا يعني السيدات او البنات اللي دخلت في نزوات او بتعمل علاقات متعددة في وقت واحد، وتعدد الازواج غير طبعا المتعارف عليها في محاكم الاسرة، تبعت لنا. وطبعا احنا بنراعي ان احنا ما بنقولش الاسامي، احنا بنعرض بس القصة علشان ناخدها عبرة ونشوف ايه اللي بيحصل. وطبعا القصة اللي احنا بنقولها دي بتبقى موجهة للراجل قبل الست، علشان الطرفين ياخدوا بالهم من اللي بيحصل وازاي بيتم استغلالهم.
فاحنا معانا النهاردة احنا اخترنا قصة من القصص اللي واقعية اللي اتبعتت لنا على الرسائل بتاعة الصفحة. واحنا مش هنقول يعني اسامي. هما قصتين حقيقة اخترناهم بعناية علشان ماشيين مع الموضوع بتاعنا. اول قصة في واحدة في الثلاثينات متجوزة، وهي بتشتغل طبعا في مكان مرموق، ومتجوزة واحد المفروض ان هو على علاقة حب ما بينهم وبين بعض. هو اكبر منها بسنتين، حبوا بعض ومتفاهمين واتجوزوا وخلفوا. بحكم ان هي شغالة في احد الاماكن يعني فيها بيانات للعملاء، يعني اتعرفت على عميل تقيل. العميل التقيل ده طبعا تقيل ماديا، وهو كبير في السن. طبعا احد رجال الاعمال، عنده فلوس وطبعا متجوز سيدة مجتمع عندها برضو فلوس، وهو كبير ومراته كبيرة، اولادهم كبروا اتجوزوا. فيعني بيحصل طبعا مشاكل زي اي بيت بيحصل فيه مشاكل. وبحكم ان هو عامل تقيل وبياناته عند الاستاذة ديت، يعني اتواصلت معاه بحجة ان هي محتاجة حاجات معينة عشان الشغل بتاعها. من هنا بدأت انها تتعرف على رجل الاعمال ده. طبعا احنا عارفين بقى يعني سوري في الكلمة، محن وكيد النسا. مالك فيك ايه؟ وعلى فكرة هي اللي حاكية كده، يعني احنا صاحبة القصة هي اللي بعتلنا كده وبتعترف على نفسها انها استخدمت محن وكهن النساء. هي كاتبة بنفس اللفظ كده، انا استخدمت محن وكهن النساء لإغوائه. يعني هي كاتبة كده لفظيا. استدرجته خدته بالراحة، مالك فيك ايه؟ الراجل طبعا احنا زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت بيبقى جواه طفل، يعني مش مرتاح مع مراتي، في مشاكل. هوب بدأ بما بينهم كلام، هوب بدأ ما بينهم اتصالات، هوب بدأ ما بينهم رسائل بحجة ان هم اصحاب، وبحجة ان هو بيستريح وبيفضفض معاها. بالعلم هي قد اولاده عشان بس نبقى واضحين. يعني قربوا من بعض. هي بتعترف بتقول انا عارفاه عشان هو تقيل. انا بحب جوزي، بس احنا مستوانا المادي مش محقق لي اللي انا عايزاه. انا قاعده في بيت في حته راقيه وجايب لي عربيه، وولادي في مدارس انترناشونال، بس انا شايفه نفسي ان انا ليه اشتغل واتعب وعند حد؟ انا المفروض يبقى عندي شركتي، انا المفروض اعيش في فيلا او قصر ويبقى عندي خدم وحشم، ويعني عندي اللي يخدمني واعيش في رفاهية، لان امكانياتي وجمالي يستحق اكتر من كده. واللي كان متوفر قدامي طبعا، يعني عشان تتجوز ما كانش من المتوفرين قدامها اللي حقق لها كده، ويعني حست ببعض المشاعر لزوجها ده. هي برضو اللي بعتها كده. العلاقة ما بينها وبين رجل الأعمال التقيل دوت يعني بقت قوية جدا. بدأ بيحكي لها أدق التفاصيل والمشاكل بينه وبين مراته. هي بدأت تستغل الحاجات ديت علشان تعلقوا بيها أكتر. العلاقة تطورت، حب يعزمها برا في أحد الدول العربية عشان يقضوا أسبوع ظريف لطيف جميل على حسابه في أحد المناطق الغالية جدا. ده بجانب طبعا إن هو جيب لها هدية جامدة جدا، ده بجانب إن هو حول لها مبلغ محترم بحجة إن احنا أصحاب. هي كاتبة كده. راحت قالت لجوزها ان هي عندها مأمورية في الشغل، ويعني هسيب معاه البنت والولد ولادهم، ويعني هم هيدوها بونص كويس لو هي سافرت، وان المبلغ اللي هي هتاخده من الشغل نتيجة السفرية بدل الانتقال يعني هيساعد جامد في المعيشة. طيب تمام ماشي. طبعا الزوج مش حاسس ان في اي تغيير في العلاقة، وهو المفروض بيثق فيها، فوافق انها تسافر. سافرت عشان تقضي اسبوع ظريف لطيف مدفوع الثمن. الزوجة بتاعت رجل الاعمال عرفت ان جوزها يعرف واحدة قد عياله بتلف عليه وبتضحك عليه وبتستدرجه وبتغريه وبتغويه.
فحضرتك عملت ايه؟ راحت شغل البنت وفضحتها على الملأ، وترتب على كده ان هي طلبت كشف حساب، بحكم ان هي في يعني حسابات مشتركة بينها وبين جوزها. طلبت كشف حساب من البنك اللي يثبت ان هو حول لها مبالغ كبيرة. تحت أي مسمى؟ مفيش. طبعا البنت دي كده اتفضحت، اتعرف انها عملت علاقة مع راجل، ما هي اكيد لما سافرت اسبوع يعني مش بيلعبوا كوتشينة. فهي بتقول يعني انا قضيت اسبوع حلو ظريف لطيف، متعنا بعض. هي بعت قايله الكلمه دي، وطبعا احنا فهمنا متعنا بعض ازاي. وانا خدت الحاجه اللي انا عايزاها، وهو دفع ثمن الحاجه اللي هو كان محتاجها، واتفق معاها. وهي بقى ما تعرفش بقى المصيبه اللي مرات الراجل معاه، يعني اللي عملتها لها في الشغل. واتفق معاها ان هم على فترات يتقابلوا كل مره كده، يعني بجانب بقى الهدايا، ويعني ايه يعني هو يغرقها يعني في الهدايا وكده. طبعا رجعت لقت نفسها انها اتفضحت في الشغل. قعدت تقول ما حصلش، وانا كنت واخده اجازه علشان انا استرخي. ده بجانب انها كانت قايله لجوزها اصلا ان هي رايحه مأمورية شغل. فطبعا هي خسرت كل حاجه، لان جوزها عرف انها بتكذب، طلقها. وفي نفس الوقت هو بدأ يكشف على نسب الأطفال، لأن هو شك فيها. وطبعا خسرت شغلها، وطبعا هي خسرت الرجل الأعمال التقيل، لأن مراته هددته إن هو لو فضل على علاقة بيها هتسحب كل الصلاحيات اللي هي مديهاله، وإن في بيزنس بينهم مشترك، وهو اختار البيزنس والفلوس عن علاقة عابرة هي عدى عليها. فهي بعت القصة وبتقول أنا غلطت، وأنا عارفة إن أنا طمعت، وإن أنا استغليت إغوائي له. وأنا خسرت كل حاجة في الآخر. معايا فلوس اللي هو ادهالي، وأنا بدأت بالفعل أفتح شركة، بس ده ما بيساويش نظرة الناس المقربة اللي عرفوا، وإن أنا اتفضحت. دي كده أول قصة. وواضح جدا يعني الكلام اللي احنا قايلينه في الحلقة بتاعتنا يعني هي وضحته بتجربتها العملية. التجربة التانية وهي أقصى بقى من الأولانية، يعني أنا قلت أبدأ بس بالظريفة اللطيفة دي علشان التجربة التانية قاسية جدا. قاسية يعني أنا من وجهة نظري إن يعني مفيش إنسان طبيعي وموزون بيقبل على رجولته، ولا ست طبيعية تقبل على كبريائها اللي احنا هنحكيه. وعلى برضو دي قصة واقعية، وصاحبتها هي اللي بعتها. دي ست متزوجة من رجل أعمال غني جدا، وهي بتشتغل في مكان مرموق جدا جدا، يعني قاعدة في فيلا في أحد المناطق الراقية. عندها 4 أولاد، بنتين وولدين. هما ماشيين بلايف ستايل اوبن مايندد خالص، يعني نفس الستايل الغربي كده، العلاقات المفتوحة ويعني كده يعني. يعني هي عندها كل اللي هي تحبه في الدنيا: فيلا، عربية، شغل، أولاد، فلوس، كده. هي بتقول أنا كنت محجبة، وجوزي ده كان بيشتغل ويجيب فلوس كتير. بس انا لاحظت يعني ان هو كل فترة والتانية بيجيب لي خاتم الماس بدون اي مناسبة. انا كنت الاول بفرح ان هو بيجيب لي كده. لما بدأت اركز هو ليه بيعمل كده بدون اي سبب، كان مبرره ان هو عمل صفقة جديدة، ان هو وشها حلو عليه، فيعني بيحب يهديها. لما بدأت تركز معاه اكتشفت ان هو كل ما بيخونها مع واحدة علشان هو مش عايز يحس بتأنيب الضمير، كان بيجيب لها الخاتم الألماس ده. وعرفت بعد كده ان هو اصلا متعدد العلاقات من قبل ما تتجوزه، وان هو بيحب يعمل علاقات متعددة كاملة. وبيدفع طبعا تمن الحاجات دي للبنات والسيدات اللي بيدخلوا معاه في العلاقة دي، وبيلاقي اللي بتوافق على كده. فكان رد فعل منها ان هي قلعت الحجاب، وبدأت خدت قرار يعني جواها بينها وبين نفسها ان هي تتعامل مع جوزها بنفس الطريقة اللي هو بيتعامل بيها. ما تصدموش، يعني زي ما انت بتخوني وبتجيب لي خاتم الماس، انا برضو هخونك وهجيب لك هدية.
بحكم طبعا انها شغالة في مكان مرموق، فالعملاء بتوعها ناس عالية يعني وراقية وتقال. وبعد ما هي قلعت الإشارب بدأت تلبس لبس مثير مكشوف عشان تغري الراجل اللي قدامها. وطبعا هو يعني لما بيتغيري بيعرض هدايا، بيعرض فلوس، بيعرض رحلات مش لله وللوطن. بدأت بتدخل في العلاقات ديت، وبالفعل بتخون جوزها وبتعمل علاقات كاملة مع الرجالة، وبتقول هي نصا: انا بضرب كذا عصفور بكذا حجر. واحد، ان انا برد لجوزي قلم الخيانة. اتنين، انا باخد فلوس وهدايا وعلاقات من العلاقات مع الرجالة ديت. تلاتة، ان انا بحس باشباع بقى ما بقتش الاقيه مع جوزي بحكم ان هو بقى متاح لبنات وستات تانيين غيري. وبدأت يعني ترسخ فكرة الاوبن مايند دي عند بناتها وعند الصبيان ولادها. طبعا الرجاله مفيش مشكله عند بنتين، يعني ان هو انت تعملي كده عادي، يعني لو عامله بنديه خانك خونيه مفيش مشكله. المفاجاه بقى انها واجهت جوزها بكده، ان انا بقى يعني قالت له كده، قالت له: انا بعمل زي ما انت بتعمل، وانا بجيب لك الهديه دي كل ما بخونك مع واحد. هو قبل ان هم يعيشوا مع بعض هذه الحياه الغريبه المريبه. يعني انا مش عارفه، يعني مش لاقيه والله يعني لفظ يعني دياسه قليله عشان بس نبقى واضحين. قبل على رجولته ان مراته تكون بتخونه وبتعمل علاقات كامله مع الرجاله كرد فعل منها على علاقاته المتعدده ونزواته، وانها بتعامله بنديه وزي ما بيخونها هي بتخونه. وقبل على رجولته كده، وعلشان خاطر المنظر الاجتماعي، وعشان خاطر ما يتطلقوش في السن ده، وعلشان خاطر العلاقات المتبادلة، وعلشان بقى يستفيد، دي المفاجأة الأكبر بقى، يستفيد من علاقاتها مع الرجالة اللي بتعمل معاهم علاقات كاملة، عشان ده هيفيده في الشغل. هي بتقول هي طبيعي الحياة ما يعني ملهاش طعم، بس يعني انا شايفة ان انا بستفيد اكتر من الخسارة اللي انا كنت بشيل وازعل في نفسي ايام ما انا كنت بعرف ان هو بيخوني وما كنتش عارفة اعمل ايه. وطبعا ليكوا انتوا القرار لان هي قصة يعني الباقي بقى فيها مش هيبقى مريح ولا ينفع ان يتقال هنا على قناة اليوتيوب. بكده بنكون خلصنا حلقتنا، وياريت تشاركونا بتجربتكم لو عديتوا في الموضوع بتاع النزوات، سواء نزوات الرجالة أو نزوات النساء. شاركونا بقصتكم وشاركونا برأيكم في القصص اللي احنا بنعرضها من أرض الواقع اللي احنا بنقولها لكم في نهاية الحلقة بتاعتنا. ونتمنى أن يكون محتوى الحلقة أفادكم ونال إعجابكم. ومش تنسوا الاشتراك بقناتنا وصفحتنا على الفيسبوك وتفعيل الجرس واللايك والشير. ونشوفكم على خير بإذن الله في الحلقة القادمة.